السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قليلة والله بحق ربعي، بويتات لكنها رمزية. أقول قبل القصيدة وقبل نبدأ بالإنشاد، أبدأ بذكر الله وهو مبتداها. ربنا عباده له ركوعا وسجادا، اللي بسط سبعا وسبعا بناها. أعوذ به من شر حاقد وحساد، يا من خلقت النفس لك ملتجاها. واليوم والتاريخ هجري وميلاد، قصيدتي بالعز ذعذع هواها. اليوم والتاريخ هجري وميلاد، قصيدتي بالعز ذعذع هواها. وردتها هداج عن كل ميراد، وتبدن ترد هداج تنسى ظماها. وارفع بها البيضة على رؤوس الأشهاد، واكتب عبارات الفخر وتباها. بربعي هل العرفة عناوين الأمجاد، أهل الوفاء لابد نذكر وفاها. تاريخهم بالعز معنه نشاد، مثل النجوم الساطعة في سماها. ربعي هل العرفة عناوين الأمجاد، أهل الوفاء لابد نذكر وفاها. تاريخهم بالعز معنه نشاد، مثل النجوم الساطعة في سماها. عز الصديق وللعدى سم الأكباد، وبيوتهم يا منبها من مصاها. وريف الضعيف وستر غضات الأنهاد، لزغرة والحرب دارت رحاها. فيما مضى واليوم حكم الرخا ساد، في ظل من عز البلاد وحماها. في ظل من حطم طواغيت الألحاد، وأهل الضلال بسيف عدله محاها. سلمان زيزوم العرب جد وجهاد، أحيا لنا أمجاد العرب ما نساها. سلامة الجميع، أخوكم فرحان عبد الله العراجي.